صباح الخير البنات، ان شاء الله تكونوا بخير. اليوم حبيت ندير لكم او نوري لكم واش درت. اللي رايحة حايره واش طيب، راح ندير شطيطحة سلق بالبطاطا. درت هنايا bon درت الطيب اللي هي حبه طوماطيش، حبه بصل، نص راس تاع الثوم، شوية فلفل الكحل، شوية راس الحانوت، وشوية تاع الملح، و bien sûr شوية تاع الزيت. قليتهم bien، رميتهم شوية تاع البطاطا ومرقتهم، ودوك نزيدو نوسو السلق. عندي هنايا شوية تاع السلق، هنا عندي ربطه، درت له غير شوية تاع الزيت وخليته يتبل. هنايا هي البطاطا تاعي بعد ما طابت، نزيد لها غير شوية تاع الطوماطيش. عندي هنايا شوية حميصه وشوية رز بعد ما شليته bien sûr. نرمي لها راس تاع الحار هكذايا، ونزيد نرمي لها هذاك السلق بعد ما طاب لنا هكذا. بعد ما درت السلق نزيد ندير هكذا زوج حبات تاع البيض، نخليهم يغلو غير وحده برك ونطفي عليهم. هكذا راكم دبرتو فطوركم وعشاكم وصحيتو.